تعرفون اليوم بداية الدوام اللي هو يوم السبت. عينك علي يا حبيبي، يوم السبت. علمناكم اليوم حكمة اليوم النظافة من الإيمان، يعني بعد شوي راح يدق الجرس، تطلع للساحة تشتري من الحانوت أو تروح تاكل تطلع الأكل مالتك. أريد الصف يبقى نظيف، إذا لقينا وساخة جوا هاي صارت من هذه الوساخة؟ الشيطان. فإحنا عندنا النظافة من الإيمان. نرجع لدرسنا اليوم. احنا بذاك الاسبوع نهاية الاسبوع الخميس عرفنا على حرف جديد. هسه عينك علي، عينك علي، نظرك الامام، ايدك على انفك، ايدك على انفك، عافية ظهرك الرحلة. ذاك الدرس السابق تعرفنا على حرف جديد اللي هو اسمه حرف ال. انا راح اشوفكم مجموعة حروف بهذه اللوحة، مجموعة حروف بهذه اللوحة، اذا طلع حرف الطاء قولوا لي. اكو هنا حرف الطاء؟ لا. ممتاز. اكو هنا حرف الطاء؟ اي. هنا اكو؟ لا. هنا اكو حرف الطاء؟ اي. هسه هذا اللي هو حرفنا شو اسمه؟ حرف الطاء. هذا مرات شايفين بالليل واحد يريد يتعشى ويريد ياكل هاي الحمراء نقضيها بالليل، هاي اللي نخلي عليها الشاي الماء شو نسميها؟ فيها يا حرف؟ حرف الطاء. شو اسمه حرفنا؟ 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 ايدك على قلبك. ممتاز. بما انه عرفنا هذا حرفنا حرف الطاء راح نصادقه ويا الآ ويا الو ويا الإي. راح اجيبه. طاء آ. مين اجتني الطاء؟ ممتاز. قوم على عبد العزيز. يا تعال عجب. صفقوا له. احنا قلنا اللي يعرف يقرا شو نسميه؟ هذا شو نسميه؟ شو نصيح له؟ هذا البطل هذا. سيدك على حمود، شو اسمه حرفنا؟ طيب صادق لي ويا الآ. بعد. ممتاز. هسه عرفنا حرفنا حرف الطاء، صادقناه ويا الآ ويا الو ويا الإي. قوم لأيهم. راح اخلي عليه الفتحة والكسرة والضمه اللي اخذناها من الفتحة، قلنا مثل من؟ مثل بنيه شلون تضحك؟ والكسرة مثل من؟ بنيه تبكي، والضمه هسه ايهومي راح يقرا لي اياها البطل، انا ايهم احب اشيله هيجي، هذا البطل هذا، هذا البطل هذا. تعالي صفقوا له. راح اصادقها وهي الفتحة. ممتاز. عافية. صفقوا له. انتبه علي. صار عندنا هسه عرفنا حرفنا الجديد حرف الطاء، صادقناه ويا الآ ويا الو ويا الإي، خلينا عليه الفتحة والكسرة والضمه. هسه اجي راح اقرا الدرس مثل ما عودناكم، اذا ما اعرف اقرا شو اسوي؟ ايش قد اتهجى؟ اتبع. هسه راح اقرا لك الدرس. صوت حلو، ابدا. 1 2 3. ايدك على انفك، ظهرك على الرحلة، نظرك للامام، اثبت. بط وطيور، بط وطيور، طارق يقول. وصلت لهاي الكلمة نسيتها، شو اسوي لها؟ راح اتهجى انا، شوفوني صحيح لو خطأ، اذا خطأ قولوا لي. ب آ. خطأ لو صحيح؟ شو اسمه حرفنا؟ شو اسمه؟ اجي اقول ط آ. لكن ذكرناها لو ما ذكرناها؟ ط آ. ارجع لها، صارت مين اجتني الطاء؟ يعني تفيدني من اقول لك اكتب لي مقطع طاء، مين اجتني الطاء؟ من الطاء صارت. خليها بدماغك، غمض عينك، غمض عينك، غمض عينك، غمض عينك، افتح عينك، راح تقلب النفايات اللي صارت. اسمع، صارت. اجي لورا، الرئي، ارجع لها، طاء. نسيتها، شو اسوي لها؟ ابوع للبطاقات، هاي الكلمة ماره علي لو ما ماره؟ نسيتها، شو اسوي لها؟ ما نرجع للفتحه والضمه والكسرة، خلينا نشوف الناسيين لو ما ناسيين. باوع ق ا ق اي ق او، نفس الشيء هنا عندي هم اليي، هاي حرف اليي، قلنا شو اسمه هذا حرفنا؟ يي، يشبه البطة الاخريه، نسيتوها لو لا؟ والاوليه تشبه حرف الب، بس كم نقطة جواها؟ لا هسه راح ارجع لها. يي يي ق و ي طارق يقول، طارق يقول، طارق يريد يحكي، يريد يقول لنا فد شيء، ايش قال لنا؟ بابا ايش قال لنا؟ في دارنا بط، في دارنا بط، يعني وين البط؟ وين بيت من؟ بيت طارق. لين دار قلنا شنو معنى دار؟ شنو معنى دار؟ يعني بيت. ما اسمع شنو دار؟ طارق يقول في دارنا بط، هاي نفسها انا اعرفها بس خليني اتاكد من عندها. في داري لطفي وز، في داري لطفي وز، في داري طالب بلبل، في داري طالب بلبل، بلبل طالب طار. هسه انا قريتها بصورة هجائيه، راح اقراها قراءة اعتياديه، بس قلنا الكلمة اللي ما اعرف لها اوقف يما وش اسوي لها؟ هسه راح اجي اقرا لها. بط وطيور، بط وطيور، طارق يقول في دارنا بط، في داري لطفي وز، في داري طالب بلبل، بلبل طالب طار. قلنا الكلمة عرفنا شو نسوي لها؟ عرفنا شو اسمه، خو ما نسينا اسمه. هسه ايش راح اسوي؟ راح اختار اثنين طلاب ابطال، اطلع واحد منا وواحد منا، اسوي مسابقة. هذا الفريق وهذا الفريق وهذا، نشوف من هو الطالب اللي يقرا قراءة حلوة وصحيحه واختبره حتى يصير هو فارس الصف. يقوم لي حسين مصطفى، ويقوم لي سجاد من الفريق الثاني، ويقوم لي علي المعمار. هذا الفريق وهذا هنا فريق وهنا فريق. هسه ايش راح يسوي؟ يقرا لي، اول ما يقرا الفريق الاول راح يقرا، انت شو تسوي؟ تقرا وياه ايدك على الكلمة، وانا راح اتجول بيناتكم، اللي اشوف ايده مو على الكلمة يعني ازعل وياه. ابدا اقرا. بط وطيور، بط وطيور، طارق يقول، طارق يقول، في بيتنا بط، في بيتنا قال له شنو؟ في دارنا، في دارنا. تعال حبيبي طلع لي كلمة في دارنا. هاي في داري، هجان يا هاي دا ار اي صار داري. هذا اريد دارنا، دارنا وينها دارنا؟ ممتاز، كمل قراءتك عفوا. دارنا يعني بيتنا احنا. اقرا ايه، اوقف الشعر. ممتاز، في دارنا بط، في دارنا بط، في دار لطفي. ممتاز، اقرا وراه يسمعنا. في وراها الجوال تتفرج. في دار، في دار طالب. زين هسه قراءته هو وصل. روح طلع لي كلمة طالب، وينها طالب؟ هو يطلع، انتبه عليه الفريق الأول. كلمة طالب صحيحة ولا مو صحيحة؟ صحيحة. اكو وحدة بعد طالب ثانية؟ ايه. هو. هجالي والله كلمة طالب، شلون تتهجالي يا بصوت عالي اريد. هلا وصير هيك. الجوهر ارجع لها صارت. روح اكتب لي كلمة طالب مثل ما تهجيتك كذا. يلا خلينا شلون راح اكتبها؟ هلا وتعصينا هنا حتى تبدا القراءة لك. طيب اكتب لي حرف الطاء هناك وحده، شلون نكتب حرف الطاء؟ هنا وين حرف الطاء؟ وين الخط مال حرف الطاء؟ وين الخط مالك؟ وهسه لازم تخط مثل هذه صورتها هيك رسمها. ممتاز، يلا صفقوا له. يلا ايدك على انفك. هسه راح يقرا لنا علي المعمار بصوت عالي، ايدك تترى وراه وايدك على الكلمة، ابدا على الصوت عالي. في دارنا بط. في دار لطفي وش. في دار لطفي وش. في دار طالب بلبل بلبل طالب طعم. ممتاز. ليش ما تقرا سريع؟ ترى على قلبك تعيد فيها من جديد. في دار طالب. في دار طالب بلبل. ممتاز. في دار طالب بلبل بلبل طالب طعم. ممتاز. بلبل طالب طعم. هسه ارفع عينك على السبوره ونظرك للامام. علاوي اترك القراءة بس على الرحلة. اي اريدك تروح تطلع لي كلمة طالب من السبوره. اي طالب. ممتاز. هجار يا بصوت عالي. ممتاز. عندنا بعد كلمة طارق بالسبوره؟ طارق؟ لا بس هذا. جيد ممتاز. زين اكتب لي كلمة طارق. اي تجي جوا السبوره. هجال اياها بدي اكتبها. طا طا استاذ. صفقوا له. مثل ما عودناكم الطالب يكتب شو نسوي له؟ شناخذ له؟ شناخذ له؟ تحية له هديه. تعال تقدم. صفقوا له. يلا سجاد. زين سجاد حسين راح يقرا لنا سجود البطل. نفس العملية راح يقرا وانا راح اتجول بيناتكم. ايدك على الكلمة. سجودي اقرا لنا بصوت عالي انتم يسمعوك. اريد يكون شنو صوتك تخلي يكون ذاك الحائط يتحرك من صوتك. صفقوا له. يلا ابدا سجودي. في دار لطفي عافية. ممتاز. في دار طالب صفقوا له. هسه ظهرك على الرحلة، ايدك على انفك، نظرك للامام. قرا الدرس. هسه راح نسوي اختبار. سجودي حبيبي عايزك تروح للبضائع. اكو عندنا كلمة يقول. ممتاز. اكو عندنا كلمة يقول بالسبورة. ممتاز. من هو اللي جاي يقول؟ من هو اللي جاي يحكي؟ اللي يحكي قبل، يعني من يقول سجاد يقول، يا هو اللي جاي يحكي. شو اسمه؟ تقدر تقرا لي اياه؟ تهجى لي اياها طارق. زين جيد ممتاز. اكو عندنا كلمة لطفي هنا. لطفي. ممتاز. اكو عندنا كلمة طالب. ممتاز. عندنا كلمة طار. ممتاز. هجى لي كلمة طار. رحت لي كلمة طار. الطالب زين شو نسوي له؟ ناخذ له. ها تعال عيني. صفقوا له. هسه شو راح نسوي؟ هذا الفريق الاول، الثاني، الثالث، كل شيء. هسه راح اختار، اريد اختار جماعة ما اشتركوا بالدرس ذاك الاسبوع، اريد اشركهم. يقوم لي حسين حيدر، ممتاز حسوني، ويقوم لي محمد شبر، قوم رضا ياسين، ويقوم علي عامر رشيد. راح نبدي بهذا البطل، هذا البطل شوفوها، بطل لو مو بطل؟ شوفوا بطل كبرها شلون حلوة، بطل هذا. تعال عامر رشيد هنا اقف. هسه حسين حيدر راح يبدي بالقراءة. حسين حيدر راح يبدي. حسون راح تقرا بصوت عالي، تكون ذاك الحائط يطيح من صوتك، يوقع، واريد الكل يسمعك، وانت ايدك وين؟ ايدك على الكلمة، عينك بالقراءة وايدك على الكلمة. 1 2 3، ايدك على انفك اول مرة. ابدأ اقرا هدول.